السلام عليكم متتبعي قناة أستو شانيل ديجيتال. في هذا الفيديو لتقديم جهاز تلفاز LG نانو سيل 2000. كيف ما كتعرفوا أصدقائي، اليوم جيت باش ندير لكم هذا الفيديو. كنعتذر لأنني ما درتش التقديم ديالو كما العادة، ولكن لظروف قاهرة بغيت نوريكم بصفة عامة وعجالة باش ما نطولش عليكم في الفيديو. هو انه جهاز LG كما كتعرفوا مؤخرا خرج واحد الكاركتيرستيك اللي هي نانو سيل بالمعنى ديالها انها كتبين لا كولور، كتقربها الحقيقه ولكن ماشي حقيقيه. زائد المشاهده لا فيزيون كتكون من جميع الجهات. كما كتعرفوا جهاز LG نانو سيل 55 بوس دياغونال 55 يعني من القنت للقنت، كتعطيك 139 سنتيمتر. زيد على ذلك ان لا ريزوليسيون ديال التلفازه في جميع اجهزه التلفاز كتعطينا 3000، تعطينا 4K يعني بمعنى 3840 على في 2160. وكيف ما كتشاهدوا دابا انه المنيو كيكون اوريزونتال في اسفل الشاشه. اش كتعطيك ليستوريك اللي عندك اللي كنتي كتستعمل بزاف، ولا باغ اكزومبل بحال اليوتيوب ولا نتفليكس ولا اي ابليكاسيون اخرى. زيد على ذلك لي فيشي اللي كتقدر تستعملهم. وعاد هنا لي بارامتر كما كتشوفوا كتكون كما العاده انه من سمارت تي في زائد سمارت شير. عاد واحد الميزه اللي عرفاتها ال LG ولا طوراتها هي انك كاين لونجسترور افيك ان تايم شيفت، يعني تقدر ترجع بستة سوايع اللور ولا 10 سوايع على حسب LG، واللي انني ما عنديش عليها فكره. زائد ان جهاز التلفاز فيه واحد الميزه اخرى انها كتقدر تكونيكتيها بار ويفي. زيد على ديك البلوتوث كتقدر تكونيكتي بالساعه او بجهاز الهاتف، ولكن هو البلوتوث هنا انه كيتميز بواحد لا تيليكوموند ماجيك كتجي مع التلفاز. يعني كيعطيوك جهاز ريموت كنترول او تيليكوموند عاديه، من ناحيه اخرى كيعطيك ان تيليكوموند ماجيك، يعني كتقدر تكومونديها غير بلو موفمون. وواحد الحاجه اخرى انه كتكوموندا عاوتاني المره الثالثه كتكوموندا غير بالاشارات ديال الاصبع، كتونجستري اشارات الاصبع كما كتبغي نتا كتكونيكتيها. كتميز كما العاده انه كتميز بواحد لابليكاسيون اير بلاي. هاد الاير بلاي الهوم كيت كيف ما كتشاهدوا انه كتقدر تكونيكتيها بمجموعه من الاجهزه. كتولي كيولي الويفي رولي ليهم، يعني اي موفمون درتيه بهذيك الاجهزه اللي ديجا كونيكتي ليها كتولي تطلع لك في التلفازه. باغ اكزومبل كنتي كتفرج في التلفاز، كنتي خدام اون نافيغاسيون بالهاتف ديالك، بغيتي هذاك لو موفمون ديال النافيغاسيون اللي كدير تقدر تكونيكتي في جهاز التلفاز LG نانو سيل. في LG تينغ اللي هو لي بارا لاسيستونت ديالو. عاد زيد ليها جوجل بلاي، وكاينه واحد الحاجه اخرى هي اللي اليكسا. كما كتشوفوا دخلنا لاشين ديال اليوتيوب، ان لاشين اليوتيوب فاسيلمون لا نافيغاسيون في اليوتيوب فاسيل باش تدخل ليه. كتدخل بسهوله، ما كتلقاش شي مشكل. لا كاباسيتي مزيانه بالنسبه للاجهزه الاخرى. كاين واحد المود انه دار لو كيديروه في جميع الماركات العالميه، هو انه كاين مود سبور. كتبغي تفرج سبور اون جينيرال في اي وقت بغيتي، ولا اون جينيرال كدير واحد المود سبور، هو انه كيعطيك الدولبي ديال المود سبور كوم كيكون بحال دابا الجمهور ولا شي حاجه كتسمع على اساس انك
الا كنتي زيد الصوت كتسمع على انك بحال في التيران. هاد الكاليتي ديال ليماج ديال لو تيران ماشي بحال الكاليتي ديال السينما. السينما كيكون اوتر شوز على الكاليتي ديال المود سبور. هاد كاين واحد لافونتاج اللي هو زوين انك كتكون كتقدر دوي مع الجهاز التلفاز ال جي نانو سيل، انك ملي كتطلب منه شي شي ريشيرش في اليوتيوب ولا كيكون كيعطيه لك سور بلاص، ما كيتعطلش. عنده واحد السرعه زوينه من غير هو باش تخدم هاد لوبسيون. راه كما كتعرفوا راه خاصكم تبروغراميوها من الاول. عاد زيد فيها عاوتاني جي فيها ريسيبتور انتيغري، يعني لي ساتيليت استرا بدر هوت بيرد و التي ان تي المغربيه اللي اغلبيه ديال ولينا كنستعملوها بزاف. كيف ما كتعرف كتشاهدوا دابا امامي الجهه ملي كتكون شي نوتيفيكاسيون عندك مشاتي اللي كتطلع في الجهه اليمنى على الاعلى حتى هي كتعطيك الاشياء اللي كتداولها بزاف بحال لي زيستوريك غيسون عندك في التلفاز. ال جي نانو سيل 86 عندها واحد الميزه انها واخا ماشي كيرفد يعني دائريه، يعني في اي جهه جلستي منها كتقدر تشوف بواحد ليونه وواحد سلاسه مما كان، ماشي بحال الاجهزه القديمه انك الا شتي على اليمين ما كتبقاش عندك النظره جميله. عندها كما كتعرفوا سامسونج عندها سامسونج ابس. ال جي حتى هي نانو سيل دارت حتى هي واحد لابليكاسيون ديالها. الا بغيتي تيليشارجي مجموعه من لي زابليكاسيون كيكونوا تابعين ليها كتخدمهم بسلاسه، وكتقدر الميزه عاوتاني فيها كتقدر تكونيكتيها بار ويفي او ليترنت، ماشي شي حاجه اللي غريبه. المداخل اللي عندها فيها واحد صورتي اوديو زائد لوبتيك نيميريك تاعي وحده، وعندها لو تي في اونتين واحد عاد لونطري ديال لونتين التلفازه ماشي ساتيليت فيها وحده، والارسيه لي كابل كيكونوا بالابيض والاحمر والصفر تاعي وحده، وفيها 2 اش دي مي 2.1 و 2 عاوتاني اش دي مي 2.0. هاد الحاجه اللي زوينه عاوتاني هنا فيها دو كلي دو بور يو اس بي اللي تقدر تستعملهم. تقدر تستعمل كلي يو اس بي بور لا كاباسيتي ديال لا تيلي الا بغيتي تزيد لا كاباسيتي ديالها، الاخرى من اجل اذا بغيتي تقرا دي فيشي ولا دي زيماج ولا. ولي سوتيتراج انه كتقدر دير في شاك ساتيليت لي شين اللي فيها كتقدر دير دي سوتيتراج. وكما كتعرفوا الريسيبتور اللي فيها انتيغري كتقدر تستعملو انك تقاد لي شين ديالك ولا تفافوريزي لا ليست اللي بغيتي واللي كتحب انت اصلا كتستعمل في الحياه اليوميه ديالك. هادشي اللي كتقدر دير. هاد المجموعه من اللي فيشي اللي كيقدر يقراهم كيف ما كانوا جميع اللي فيشي كانوا ديال الفيديو ولا اوديو وكومباتيبل. تقدر تكونيكتي الاش بي بي تي في ولا ال جي اب. الجميل في الامر هو ان ال جي نانو سيل فيها البروسيسور كواد كور اللي ولا مؤخرا تخدموا فيه بزاف في الجهاز ديال الهواتف. حتى دابا ولاو كيستغلوه في الاجهزه ديال التلفاز، وكانت ال جي سباقه لهاد الميزه لانه كتلقى السرعه ديال الجهاز ولا السرعه ديال تشغيل التطبيقات في الجهاز زوين بزاف. ال جي استفدت من واحد القضيه بهذا الجهاز الجديد اللي هو نانو سيل، هو ان كانوا ليكرون ديالك كيضرب واحد المده ماشي كبيره بزاف،
وكيبداو يظهروا بعض شي خطوطه كحلين في الاجهزه. كيف ما كتعرفوا حتى سامسونج ماشي غنقول لكم ما كايناش، ولكن اغلبيه ديال الاجهزه كانوا كيبانوا في في الشاشه ديال ال جي خطوط سوداء. هاد الخطوط الا بغيتي تصاوبها ما كنتيش كتدير، خاصك كيقول لك خاصك تبدل تشونجي ليكرون كامله. هي اللي كانت كتخلق مشكل، وكانت عيب من العيوب اللي كانت كتعاني منها شركات ديال ال جي. هاد نانو سيل وهاد الطريقه الجديده ديال الشاشات اللي ولاو كيخدموا عند اللي ولات كتركبهم شركه ال جي بحال استافدت، ولات ميزه قويه كتلعب عليها ال جي باش المنتوج ديالها يضاهي المنتوجات اللي كاينه في السوق، باش المنتوجات يتباعوا عندها وتلعب كبيره بمعنى الكلمه. لا يسعني الا ان اقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في فيديو جديد ومنتوج جديد وجهاز جديد. باش ما نطولش عليكم، كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، لانني ما درتش ليه شي مراجعه اللي كبيره بزاف على حد في القد. وكنتمنى ان شاء الله نعاود لكم شي منتوج اخر بطريقه جميله جدا. يلا تهلاو فراسكم، سلام.